رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. الله يزيدك عم السيد. الله يزيدك يا سيد. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من القوم الظالمين. إن شاء الله. صلى على الحبيب. عليك يا سيدي. ومريم ابنة ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها ما شاء الله عم السيد. وكانت من القانتين. ثمانية. لسه بدري. 10. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق. نعم يا سيدي نعم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب
الله لسه بلين يا مش محمد. السلام مزيدك الله يا يفتح مولانا. عليك. مزيدك يا مولانا. فين يا عم؟ احسن منه. والله بنطق. الله يفتح عليك يا عم السيد. فلينظر الإنسان مما خلق من والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل السيد. إنهم يكيدون كيدا إن شاء الله. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. الله الله يزيدك يا شيخ سيد. الله يزيدك يا عم السيد. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إن شاء الله. إنهم يكيدون
صدق الله العظيم. الفاتحة.